الاخوان، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي كتشوفوا الخوت، دابا راه الليل، راه الضوء اللي غنبي البومبا ها هي. درت كاسكيطه على حساب فاش كنضرب الفوق هنايا كيطير داك الدواء باش ما يخلينيش العينين، ولبست هادي على حساب باش ما يفزقوليش، لحقاش هادي كتنفس شوية من هنايا كيفزقوا ليا الحوايج. ودرت دابا ان شاء الله غنبدا الدواء ديالي. هذا الاخوان الفيديو الثاني اللي درت لكم من بعد هذا اللي لايح لكم دابا، راه كيتابلودا، راه فيه 6 جيجا، راه ما غاديش يوصل دابا، ما غاديش يتحط في هاد الليل حتى غدا ان شاء الله، لحقاش الخوت عندي connexion ثقيلة وما غاديش يتحط في هاد الليل حتى غدا الصباح ان شاء الله غادي يكون واجد. هذا الفيديو الثاني الكماله ديالو، وان شاء الله غنبقاو مع هاد البقه نحاولوا معاه ان شاء الله حتى غادي الدوام حتى ما يبقاش. واخا هكاك الخوت، فاش غادي ندير التسقيفه كما كنت قلت لكم في الفيديو الاولاني، وهذا غادي نبقى معاه في الدوايات الخوت حتى ما يبقاش يبان. كيبان الا كان كيبان لكم الخاو، ها هما الفوق الهي عاوتاني وهنايا. المهم الخوت غادي نحاول معاه وان شاء الله يكون خير. انا ما نرتاح حتى يتحيد الخوت. السلام عليكم الاخوان، الكمال هذا الفيديو ديال البارح في الليل. دابا راه 5:30 العشية الاخوان، نضنا مشينا لعبنا كره وجينا الخوت وبدينا الخدمة هنايا، الاشغال ديالنا. هاد العواد هادو اللي كتشوفوها الاخوان، ماشي الخشب، هادو العواد هادو الاخوان. زدت واحد هنايا ضروري، زدت واحد هنايا، هو كي كتشوف راه ملقم هنايا مزيان. وهذا غادي ندق ليه وتد ديال 12، غندقو ليه من التحت هنايا يجي هكا باش يكالي ديك الملاقيه. تي درنا الدقل ولا حطيت الرجل تما ولا شي حاجة ما يهبطش. وشديتهم هنا بالسلك، شديتهم كاملين هنا بالسلك الخوت، شديتهم بالسلك. هبط هذا شوية راه كان طالع، هبطو واحد شوية راه كان طالع الفوق، هبطو تقاد دابا الميل. وحيدت هاد العمود ديال هاد الباب هذا ديما كيضربني للراس الخوت، فيما كندوز كيضربني، حيدتو وراه شاد مزيان. مازال غادي نغطي هادشي، يبقى غير الشرجم. والشرجم من برا الخوت غادي ندير ليه هاد الخشبة هادي اللي كتشوفوا، غنشد فيها bâche من التحت، نقطع العبارة على حساب الشرجم. فاش تكون الشتا نطلقو باش ما تدخلش الشتا، وفاش بحال هكا نطلق نحلو باش تهوى العشه ديال العلف. وتبارك الله الاخوان راه ما بقاش كيبان ليا البق بزاف، ولا كيبان ليا ميت، اكثرية كيموت. حتى هنايا راه لقيت شي حبات راه درت لهم الدواء الفوق الهيد راه ماتوا. وكي قلت لكم الاشغال ديالنا ديال اليوم الخوت، كانوا عندي شي سدادر، هذا الخشب ديال السداري كنت شريته باش نديرو السجنه ديال الدجاج، وفكرت انني نبنيها وبقى ليا الخشب هنايا، بقى ليا الخشب الخوت استغليته في هذا. راه مازال ما شديته لا بسلك لا والو، غير حطيته الخوت. شفت ال plan كيفاش داير، داكشي علاش حطيت باش نشوف ال plan كيفاش داير، باش الا كان خاصني غادي نزيد. وراه خاصني شي حاجة هنايا من هنا لهنايا، باقي لي واحد السداري حتى هو غادي نحل الخشب ديالو كامل. وكل ما كان هذا الخشب قريب كل ما مزيان، كل ما كانت المسافة قريبه كل ما مزيان، باش ما الا درت القصب ودرت الثقل ما يبقاش يتبوط، فهمتوا الاخوان؟ هذا ما كان، لحقاش القصب غادي يجي بحال كي كاين هنايا في الكوري، هيجي هكا، ما غيجيش هكا، هيجي هكا. الطول ديال القصب غادي يجي من القنت هكا، غيتفرش بحال هكا، فهمتوا الاخوان؟ كما داير الكوري. وهذا الشيء اللي كاين الخوت، درت ليه العواد هادو مزيان، وهذا الشيء راه صحيح تبارك الله. وكما قلت لكم راه ما غاديش نسقف دابا حتى غنكمل ديك القرعة ديال الدواء اللي شريت ديال البق، غنكملها عاد غادي نسقف، حيت دابا ولا البق كيبان لي غادي وكيمشي. قبل الخوت لقيت وحده في رجلي صغيرة، لقيتها في رجلي قتلتها، والله يستر. غير انا كنقول يا ربي غير ما يبقى ما نلقاهش في الكوريا الخوت، هادشي اللي كاين. المهم خليكم معنا دابا. راه الخوت علاش انا ما صورت لكمش في الصباح، لحقاش الخوت كنت خليت لكم الخوت الفيديو كيتابلودا في الدار، راه 12 14 ساعة ولا اكثر هو كيتابلودا من البارح في الليل الخوت، حطيته من البارح في الليل، راه فيه 6 جيجا، فيه تقريبا شي 20 دقيقة اللي فيه، حطيته بالليل الخوت. ودابا عاد تحط الفيديو، دابا عاد واحد شي ساعة المكانة تقريبا ولا ما وصلش باش تحط الفيديو. وهذه الكماله ديال الفيديو اللي موراه، هانتوما البهيمات راه علفناهم الاخوان وعطيناهم شوية ديال الفصه ضروري، وبالليل كنجيبو لهم الربيع كما العادة. هادشي اللي كاين الخوت. واحد ال programme دايرو. كما قلت لكم اخوتي، واحد ال programme دايرو بالنسبة ماشي النعاج، الخروفات. الخروفات الاخوان غنعزلهم ان شاء الله قريب، ان شاء الله غنعزلهم ونديرهم وندخلهم الكوريا الاخوان لداخل هنايا، غيعلفوا باش يتباعوا الخوت، حيت دابا كاين الثمن. ندخلهم نعلفهم الخوت ونجيبو عاوتاني بلاصتهم شي حاجة اخرى. لقيت البارحة الاخوان في السوق الثلاثة عندنا في السوق الاسبوعي، لقيت واحد النعجه زوينة الاخوان، صرديه d'origine، صرديه زوينة شارفه ومسكينه ميته بالجوع، الشعر كيتنسل ليها وهذا، وحامله تقريبا شي شهر، عندها شي 3 شهور ولا شهرين ونص ديال الدرار. وكيقول مولاها فيها 600، عطاوه 600 درهم، كيقول 700. كنت غادي نجيبها الاخوان، صافي واحد شوية ما كان خصني نجيب التبن، تراجع دابا التبن وجبت العلف، داكشي ما زعمتش نجيبها، ما كانوش فلوس بزاف. وين من هنا ان شاء الله، من هنا لقدام ان شاء الله غيكون غير الخير. غنعلف الخروفات باش نبيعهم ونبقى كل مرة نشري خروف، جوج خرفان، خروف، جوج خرفان، وحتى نوليو ان شاء الله من العيد نكونوا درنا واحد القطيع ديال الخرفان ان شاء الله ديال العيد. هادشي اللي كاين الخوت. انتم كي كتشوفوا الخوت، غيبان لكم بحال شكل زربيه. كنا راه يبان لكم من البعيد الاخوان، نصور لكم من البعيد تشوفوا كي كيبان زربيه نيشان. دابا يتحط ال rouleau ديال القصب، يجي نيشان. راه شديتهم هذوك الجناب اللي لهيه مع داك العمود شاد صحيح، ضربتهم بالمسمار هاد الجناب كاملين، درت لهم مسمار مسمار، وهنا شديتهم بالسلك. كي كتشوفوا راه ما كيطلعوش دابا، راه كيتزعزع كلشي دابا الا كتحرك، باش تعرفوا مشادين، كلشي كيتحرك وشادين مزيان. وهذا كما قلت لكم درت ليه اربعة الاخوان، اربعة القطبانه، واحد جوج ثلاثة اربعه، على حساب ديك التلقيمه، باش الا دقلت ولا شي حاجة ولا عفت تما ما يهبطش. ها انتم كي كتشوفوا وشديت معاهم بالسلك. انتم دابا ما غاديش، كما قلت لكم، ما غاديش نسقف دابا حتى نرطب هذه الاخوان، قريب ان شاء الله نرطبها. غير نكمل غنوريكم شنو درت عاوتاني في العشه ديال الدجاج. غير رطب هذه غادي نسقف. غنبقى دابا كل عشية، دابا كل ليلة الاخوان، كل ليلة كنداوي. دابا راه ما بقاش بزاف، راه ولا غير شي حاجة قليله اللي بقات، شي حاجة قليله اللي بقات الخوت، ماشي بزاف. دابا غنسد دوك التقابي هذيك وهذه وهذه. نتوما كي كتشوفوا الدجاج تا هما راه درت ليهم، هانتوما كي كتشوفوا باش ندير القصدير، هذاك القصدير البلاستيك وهذيك النيت غادي نقاد لهم ان شاء الله احسن من الاول، ونوليو نراقبوهم كل 3 ايام تشطاب الخوت. ومازال هادشي غيتطبر، ماشي غيبقى هكا دابا، حيت انا غا داك التراب الفوقاني حيدتوه باش ما يبقاش داك الباق والوساخ والعفن عاوتاني يصدق شي على شي. هنا الاخوان كنفكر ندير داك ال bâche الكحل، داك ال bâche الكحل الخوت اللي بحال هذاك راه هو ديال اللي دايرين في الزرب، كنفكر نديرو هنايا من هنا لهيه ومن هنا لهيه، يبقى هذا باب، حيت حتى هنايا على حسب الشتا، حيت الشتا كتجي من ما يدخلش عليهم من هنايا. كنفكر نديرو الخوت من هنا لهيه ومن هنا لهيه باش يبقى هذا باب صغير. ومن بعد الاخوان ان شاء الله فكرت واحد الحاجة، بانت لي بلي ديك العشه ما كافياش ل 300 فلوس، راه هي حيت الفلوس غادي يبقى يكبر، غادي يبقى يكبر الفلوس الخوت، غادي يبقى يتزاحم. خصني نديرو فشي بلاصة باش خصني نحولو من السجنه ونجيبو لشي بلاصة باش يبقى يكبر شوية بشويه، حيت هو فاش كيكبر كيخصو اتساع. فكرت انني علاش قلت لكم ندير ال bâche هنايا. دابا راه كنقاد هادي الاخوان، دابا هاد الجهة هادي ديال هاد الجهة اللي من هنايا راه شديتها بالسلك، ها هي ما غاديش تحيد. وهادي لا، عرفتي علاش ما شديتش هاد الجهة الاخوان؟ حيت هاد العواد اللي غاديين هكا حتى ندير التسقيفه ديال العشه العلف باش نحط فوق هادو، نسقف ندير القصب وداك الشيء نفينيها باش نحط هاد العواد هادو يتحطوا فوق القصب باش يجيو لهنايا، ما يبقاوش فوق الحيط راشين. حيت دابا الا درتهم هكاك الاخوان فوق العمود، فاش غادي تجي تحط القصب غيولي شي طالع شي هابط. ما بغيتش انا داك الشيء، انا بغيت تجي نيشان باش يبقى الماء يمشي يهبط نيشان. دابا تا غنسقف العشه ديال العلف عاد نحط هاد العواد اللي من لهيه، نحطهم فوق العشه، فوق القصب ديال العشه نيشان. دابا انا غير بلانيتها الاخوان، هاد الجهة اللي من هنا راه صافي باينة، صافي راه باينة، درت بالسلك، وديك اللي لهيه مازال حتى غنسقف ليه عاد نحط هادوك نيشان. ها انتم كتشوفوا كما قلت لكم الخوت علاش انا بغيت ندير ال bâche، لحقاش الاخوان من هنا لقدام ان شاء الله يبقاو يكبروا الفلاس، خصهم فين يجلسوا. نقدر نديرهم هنا في هاد الجهة هادي غتسد بال bâche، حيت هنا راه غندير الضو، غندير نسد هادي بال bâche وما هي بال bâche، ويبقى لهم هنايا البوله ديالهم والمسرح ديالهم يجيو هنا، حيت هادي كبيرة على هذيك، راه فيها شي 4 متر على 4 متر، هذيك فيها غير 3 على 2 الاخوان. فهمتوا كيفاش القضية الاخوان؟ وانا ما كرهتش كون كانوا يداروا هنا احسن، حيت هذه هي احسن بلاصة ديال الفلوس هي ديال الخوت. وانا ما بغيتش نقربها لكل على حساب الريحة وعلى حساب البهايم وداك الشيء. ما بغيتش نقربها كاع للكوري. والعلف ما عنديش اصلا فين نديرو، درت الفلاس هنا ما عنديش فين ندير العلف، ولا درتي الفلاس مع العلف غتبقى تدخل خرج والميكروبات تبقى تهز شي ميكروب في الصباط الخدمة ولا هذا، وتصدق تدخلوا ليهم ما غيقدروا يخسروا لك الفلاس ولا شي حاجة. داكشي علاش اخوان علاش انا كنفكر من هنا لقدام، حيت هما الخوت كاين واحد القضية الا كنت غندير معايا يفقصوا نبيعهم، حيت دابا فاش يلاه كيخرجوا من الفقاصه كي الا بغيتي تفاهم مع شي واحد كتبيعهم ليه 15 درهم الواحد. هما الاخوان هما فاش يلاه كيتفقصوا من نهار كيتفقصوا حتى ل 21 يوم كيتحسبوا ب 15 درهم، ومن 21 يوم الفوق الشهر 20 درهم، وكل ما غادي كتزيد، كيوصلوا شهر ونص كتزيد عاوتاني واقيلا شي 30 درهم وما غاديين، ولا ما عرف 25 درهم، وانت غادي وكتزيد في الثمن. انا ما كرهتش الاخوان بحال هكا غير يخرجوا لقيت الشاري نبيعهم ليه ب 15 درهم. عرفتي علاش؟ باش ما يبقاوش يتكرفصوا عندي الاخوان هنايا، حولهم من هنا حولهم من هنا باش ما يتكرفصوش، وان شاء الله يكون خير. دابا ان شاء الله نهار نفقصوا نشوفوا كيفاش ان شاء الله. دابا غير نكملوا علينا هادشي، راه وليت كنداوي دابا ما بقاش كيبان ليا البق بزاف، حتى دوك فين كان ساكن ليه ما بقاش كيبان ليا كيتحرك، صافي ميت. البارح في الليل الاخوان اللي طليت بانوا لي غير شي حاجة قليله مشات طلعت ليه، طالعه في الحيط واحد شي ثلاثة ولا اربعة كبار طالعين في داك الحيط لهيه مشاو. هادشي اللي كيحقق داك الدوام جاد الاخوان غير كيشموه بلا ما يوصلوه، غير كيشموه كيموتوا. هادشي اللي كاين حتى في الارض ما كاينش، ونتمناو الله الخير. اول برش اللي قلت لكم الخوت غندير لهم على حساب وقيت الشتاء ان شاء الله يا ربي تراوينا بشي سقيه زوينة يا الخوت. ها هو الباش اللي قلت لكم مع هاد الشري دازت مؤخرا بدا شوية كيدخل عليهم الماء مع الباب كيتغيس. انا ما بغيتش داكشي، انا درت لهم داك هاد ال bâche اللي قلت لكم. دابا غنديرو يبقى يتجمع، دابا غنجمعو نشدو مع هذا، ندير ليه شي خشبه بحال هذيك الفوق نديرها ليه لتحت باش يبقى يترولا فيها ويطلع الفوق. فوق الشتا ان شاء الله نهبطو لتحت. دابا لقيتوني الخوت كنجمع هاد الخشب هذا، كنستفاد شي اللي غيتحرق يتحرق، ولا داك القزدير اللي غندير غنجمعو بوحدو باش نداويه حتى هو عاد نديرو. وهادشي اللي كاين الخوت. دابا غنجمع هاد الروينه هادي شوية نقيو شوية الدنيا، ولينا بعدا كنحيدو عندنا شوية الروينه وشوية التماره. كي كتشوفوا الخوت دابا كنديرو التخليطه ديال البغلي باش نكملوا هاد الشيء هذا، هاد الشوي اللي بقى هنايا، وغادي نردو الفلوس الاخوان هنايا، ما يبقاش الفلوس ليه قررت نردو هنايا. غادي نرطب هنا مزيان. دابا راه داويت البق ما بقاش كيبان، البارح بالليل راه بانوا لي غير شي جوج حبات اللي بانوا ليا قليل، ما بقاش البق بزاف، دوك جوج حبات هما اللي بانوا ليا. دابا الخوت غادي نرطب ان شاء الله، ونحاول انني ندبر شي خنشه السيمه نشريها ونلصق البلاصة هادي، غير نسلس غير شوية باش ما يبقاش داك التراب وداك الوسخ. راكم عارفين الفلاس كي مع التحركات ديالهم هذا الوسخ، الا جيتي تشطب هاد بزاف هذا راه بزاف باش تشطبو كامل. المهم غنحاول نشوف كيفاش ندير لهم الاخوان، وغادي نجير النص ديال الحيط داير. هاد السراج ما غنسدهم، هادو هاد جوج هذا وهذاك وهذاك غادي ندير ليه كما قلت لكم bâche، وان شاء الله غندوز الضو هنايا باش ندير الفقاصه اللي هي في القنت، تما غتكون الفقاصه، وبقى نيت كلشي لداخل باش ما يبقاش كثر دخل خرج دخل عليهم الميكروبات. يبقى الفقاصه تما نيت مع يخرج الفلوس مع تلقوا نيشان في المسرح ديالو، بلا ما عاد تبقى تحولوا من الليل لهنا يمرض لك بالشخره ولا يضربوا البرد ولا يبقاو يموتوا الله يستر. المهم انتم معنا الخوت تنكملوا نوريكم شنو درنا. ها انتم كي كتشوفوا كملت الاخوان، ها انتم كي كتشوفوا شاط لي هاد البغلي هنايا برويطه تقريبا، ندوزها على الجناب الاخوان هنايا في الشوي بالجناب، هي عاوتاني بحال كي درت هنايا باش من الطوبه ما تحفرش. ومازال غنزيد واحد خنشه الاخوان باش غادي نص هنايا غير واحد شوية غير بحال هكاك تقريبا غير تسليسه باش تجيني ساهله في التشطاب ديال الفلالس وما تعذبنيش، باش داكشي يكون ساهل. وبقاو لي دوك التقابيل الاخوان، راه بقات لي واحد بالا ديال السيمه كاينه لهي في واحد الخنشه بالا تقريبا راه كافياني انني نسد هادشي هذا. التقابيل هنا ودوك التقابيل اللي ما كاينش بزاف. دابا مشى الحال الخوت، بقى لنا خصنا نعلف وخصنا نحلب البقرة. دابا راه تقريبا 6 د العشية، تعطلت الخوت لحقاش مشيت قضيت واحد الغرض داكشي علاش تعطلت، وهادشي اللي كاين الخوت. المهم غنمشي دابا نعلف وغدا ان شاء الله يكون خير عاوتاني. جريو.